الشتاء جاي يا جماعة. كيما قلنا تلقاني هنا بعد ما كملت القراية نمشي نجري بسرعة الضوء باش نمشي نتلف بك الزهر المريحة ونمشي نرقد كأني مومية بالضبط، فهمت كيفاه؟ حتى تبعثني امي ولا تجيني خارجه واحد نمشي نسخن اموري ونلبس شطر الخزنة باش منبردش، وبعد ذاك الكل تلقاني قلصت وليت كيما Ice Man بالضبط. اما الشتاء برجولية في حاجتين برك سماح هو كل واللي هما النوم ولا النوم ولا النوم نقصد. الواحد الى ما باش يبقى الواحد هكا بو قلب. عاد كما قلنا بصفتي انا انسان مهم في الحياة هذه، قررت اني نبحث لكم على حاجة في نلقوا نعمل بها في الشتاء. دخلت لتيك توك ونلقى اغنية قديمة شوي، هيا خلينا نشوفوها برجولية عشان تحس. هذا يوم في فصل الشتاء تحتضني ضجيج المطر، غمرتني دموع الحياة وكسرت كبار الحجر، زقزقة بلبل وابتهاجي عندما تركت الشجر، لا تركت لشد الطيور واهتزاز اهتزازا.